ممنوع تستدرج. دونك السيد اللي يجي يقول لك اللي احنا دريناه على خاطر كان يستخدم شنو هو ديجا مخالف. باهي كيفاش هما توا يلزم ديسيدي اللي ما عادش فما حوت؟ هو ديجا الحوت غادي ممنوع تعرفش علاش؟ ساهل برشا البرج لو فيو بور بولوي دونك حتى الحوت اللي باش تاكله ممسخ. معناتها صحيا صحيا ما يلزموش ياكلوا الحوت باش يخرجوا. أموان كان يبقى قاعد يستغل في الحوت باش يصير في بليزير خصاصة يموت بعض المرش. مي صحيا ما يلزموش ياكل الحوت ولا يبيع الحوت اللي يستغل من لبرات. أنا الكل مطابق القانون. إذا كان عندك حاجة تفضل. الرخصة بتاعك. الرخصة بتاع شنو هو الساعه؟ بتاع مريم. أنا ما نحكي لهنا كان على البرد. أنا مدير ميناء مارينا بنزرت. أنا مدير ميناء مارينا بنزرت. دونك أنا رخصة البناء رخصة البناء. رخصة البناء نتاع البرد مريضة ما فيها حتى خبشة قدر. هذه تو سكي ايتي في البرد جانسيست ايتي في كونفورمومون على ليجيسلاسيون اون فيغور. نمشي معاك. احنا شكون الكونترولور نتاعنا؟ كبناء انا لا باي هي اللي عطاتنا اللزمه ولا باي اللي ان تران دو كونترولي. اخر ريونيون صارت مع لا باي صارت في وزاره البيئه كانت حاضره لا باي. وقتي سامحني مع وقتي يا ابخي دو موا ابخي القنطره اللي باش نعملوها احنا باش فرد اوتور في القنطره اللي موجوده يقولوا هما باش تحصرهم تحصرهم. علاش تحصرهم؟ يحبوا كيما قبل ما يمشيوا على راحتهم ويخرجوا على راحتهم، ما يحبوش بالناس. شكون قال لهم اللي ماهوش باش يمشيوا على راحتهم ويرجعوا على راحتهم؟ احنا باش نعملوا ان بو اون باسخيل، مش ان بو اون باسخيل بيتون. باش يتعداوا عليها المترجلين. لا باسخيل باش تجي فرد علو هي والقنطره اللي موجوده تو. باركونتخ اذا كان فما باتو كبير قاعد يعمل في مانوفر هذا سي قانون البحار يقول بريوريتي وشنو هو ولا كابيتانيه باش تجي تقول لك بالله دقيقه خلي يكمل هذا يشد بلاصتو كيما تشوفهم باغ اكزومبل في التيرمينال بترولي في التيرمينال بترولي وقت اللي تشوف بابور كبير قاعد يدزوا فيه وشنو فما بابور ينجم يدخل ويخرج نوقفوا السيركيلاسيون حتى نحطوه ونقلوه يا بخي تمشي على روحك. بون اون با ديبلاسي احنا في وسط المارينا تاعنا دي باتو اوسي لون، مي اذا كان انت عندك باتو نتاع 110 متر وقاعد يعمل في المانوفر نتاعو ما فيها باش تستنى. ريتو هذا؟ هذا انصبلي. هذه القنطره اللي باش نعملوها احنا بعد فرد علو هي والاخرى. بيتون. هذه نتاع اثنين. هما جاوا قالوا هذايا طلع الرمل فيه والبتوات ما عادش ينجموا يطلعوا يتعداوا بالوثائق ولا توا اغرق من اللي كان داكوردو الحيوت هذوما ما فيها الحيوت هذوما ريتوهم الحيوت هذه دار المهندسين بحذاهم لهنا فما حيط ولهنا حيط وتو تشوف اني فما وحده البوتخ اللي شاده الحيط ظاهره معناتها البوتخ هذه موجوده وتحتها فارغ معناتها عندك بها باش ترخ. دونك جينا احنا لوزاره التجهيز قلنا له ما انتم تقولوا اللي احنا تسببنا في الحكايه هذه على راسي وعيني تحبنا نحفروا يا اوكان بروبليم اذا كان هذا يرخ ماهيش مسؤوليتنا احنا الوسطاني في وسط الشنال يعدي الفلايك الكل توت لي باتو تو لي باتو لا بروف قاعدين يدخلوا ويخرجوا اذا كان توا فما انصابلمون يدخلوا ويخرجوا هما الفلايك ما يدخلوش وما يخرجوش دونك لهنا الفلايك كلها قاعده تدخل وتخرج انت وقت اللي تدخل وتخرج لازمك تمشي في الوسط تمشي على اليمين وعلى اليسار سي نورمال الفون باش يطلع نعاود نقول كلمنا من وزاره التجهيز قلنا له اذا كان تحبوا نحفوا على راسنا وعيننا يا كان بروبليم قالوا لنا هذا مزوز تعبين مدى بينا ما تمسوش فما عبيد تحكي على قضية الأثار الأثار
احنا قبل ما بدينا نبنيه طلبنا من البحريه الوطنيه وعندنا في بيت في وسطها باش يجيو يعملوا طلب على كل ما ينجموا يلقاو يلقاو برشا حاجات. لكن احنا طلبنا من عند البحريه الوطنيه باش تعمل غطيساج للتلزم. جات البحريه الوطنيه عملت مسح عطاتني ورقه لامور امريكا ما لقاتش. البحريه الوطنيه وقتها ما لقاتش تاكل مارينا تاع الوزاره ما عندهاش مسؤوليه بخلاف مسؤوليه مع الدوله. مي الشانتي تبع لا سوسيتي الايطاليان اللي قاعده تبني. شنو هو الاثار اللي لقى عنده؟ تو عنده دي كيس من الليموني. انا شفت منهم كعبات ما مش قدم برشا صور دي من عهد البيت سيدي ما لقاوش سيف. لقاو دي بياس من الليموني لقاو ان بوست من بتيت ستاتويت قداكا لقاو دي بوليت كانون حجر لقاو دي بوشون ان فير ولا ان كريستال ولا ما عرف شنو. دونك لا فالور اركيولوجيك حسب ما في بالي انا ني با انورم كومباري مي توجور ايتيل انا جو سوي بور لو برانسيب ما ديكلاريتهمش تخلص. حسب رايك اذا كان في تو سي زكتار خرجنا هاي سيدي خرجنا لو بروميي كانون اللي خذاته الدور خرجنا كالكو مونيسيون كوم بارتو خرجنا هاي لي بيس اللي لقيناه مديناه. تفضل دابور اذا كان باش تبيع مسروق ما يتباعش بالمزاد لان المسروق ما يتباعش بالمزاد تبقى ديما تحت الطاولة. مي جو بو غارونتيغ كو اون سو كي مو كونسيرن انا نخدم في الشركة هذيا ديبي 3 ans بيرسونيلمون اذا كان الشركة جات كيما تقول انت يعني با اونيت سامحني انا ما نخدمش معاها. الي ان بو ليجي معناتها العباد اللي تتكلم قاعدة تقول في حاجات اللي ماهيش توزن فيها. Tout ce qui a été trouvé, et allez voir ce qui a été trouvé, n'a aucune valeur et ne couvrira en aucun point l'investissement qui a été fait ici. Et à mon avis, c'est une histoire de Kharbi ou une histoire de... Je ne sais pas, je ne sais pas. Ça reste toujours une histoire de Kharbi qui ne sont pas fondées. كي تاع كان عنده السيد هذايا كان عنده دي بروف مرحبا به وهو في القضاء وهي المحكمه غادي كان سامحني في الكلمه سامحني في الكلمه دق عنك اللي عنده حاجه اللي عنده حاجه وشاهد علينا حاجه المحكمه هي لهنا ما بيناتنا من با 500 متر ويتفضل. Je ne pense pas que quelqu'un, même c'est un investissement khas. Elle est bichée à Malalaké, elle est bichée à 75 millions مرحبا بكم في بيروي. اذا كان تنجموا تنفعونا مرحبا، اذا كان تظنوا اللي عملنا حاجه غلطه ونجموا نصلحوا مرحبا، اوني ا فوتر ديسبوزيسيون ايجي احكي معايا. باغ كونتخ اذا كان فما باتو كبير قاعد يعمل في مانوفر هذا سي قانون البحار يقول بريوريتي وشنو ولا كابيتانري باش تجي تقول لك بالله دقيقه خلي يكمل هذا يشد بلاصته. كيما تشوفهم باغ اكزومبل في التيرمينال بترولير في التيرمينال بترولير وقت اللي تشوف بابور كبير قاعد يدزوا فيه وشنو فما بابور ينجم يدخل ويخرج نوقفوا السيركيلاسيون حتى نحطوه ونرجلوه وابخي تمشي على روحك. بون اون با ديبلاسي احنا في وسط المارينا تاعنا دي باتو اوسي لون. مي اذا كان انت عندك باتو نتاع 110 متر وقاعد يعمل في المانوفر نتاعو فيها باش تستنى. يا مارينا يا من الاول كانت توتيل شو هكا. الو او ديبار كان فما بروجي نتاع اوتيل. الاوتيل كنا احنا باش نشريوه سيدي سهل. الايمابل اللي قاعد تبناه توا فيه
C'est un immeuble avec un service hôtelier. Je dis bien, Beltanum Umurnamrik. Beltanum Umurnamrik. Néanmoins, je confirme, pour l'instant, le chantier est en VS. Pour essayer de voir un peu ce qu'il y a. Alors, je voudrais vous montrer que les polos Ahna, à la Khatr Bnina El Marina, chacun a un problème en ce qui concerne la circulation de l'eau, etc. Mais je voudrais vous montrer quelque chose. Marina, malgré un vieux port, les Égyptes, une animation, et c'est un vestige, etc. Manajmouch, au vieux port pollué, au Bahdeh Marina. Le Marina a plus ou moins long terme, je dois les polluer. Fondamental, le Cheyid Kabul. Donc on s'est engagé, parce qu'on a le système de l'avivement des zones dans le vieux port. C'est belle que le vieux port, femme a des grosses hélices ou des pompes, etc. C'est belle. Bien. Alors, déversoir au mahlakum, il se bouffe le main, il fait ouest le brut. Donc, un ensemble, un autre R3, R4 et R5. Ben, allez, c'est bien, haou, chandek. Hada halkoum, il se fait ouest le vieux port. Alors, à l'origine, hadouma, normalement, il se bouffe les eaux pluviales. Mais on t'a l'amtar. Manata, fichera, fil, mais on t'a l'amtar. C'est que le même t'a l'amtar, normalement il t'sab, fil bhar, fil wahda khatr, entre guillemets, il n'est pas supposé être, il n'est pas supposé être pollué. Elle est taoua fil kanon al-hali, il collec, mais il est m'hatcha y t'sab, fil abrat. Elle est kanon al-hali, je cours. Mais bon, c'est un vieux port. شيصير هو في تونس بصفة عامة الديار ما عندهمش او بلوفيال اي او يوزي ريتهم لي دو دالو هذا الكل قاعد يصب في الفيو بور شو عملنا كي بداو يصبوا عيطنا ان لابوغاتوار قلنا له بالله تعمل لنا لي زاناليز نتاع الماء اللي قاعد يتصب اوني براتيكمون entre 100-400 fois le ce qui est toléré comme rejet fait le bhar, c'est fait les limites tolérées. Moi aujourd'hui, nous avons qu'à dîner de sabot, ou le lion qu'à dîner de sabot fait le vieux port. Ah, ou les analyses de terre. Alors, j'ai une ahna qu'on a d'accord, nous. À part ces déversements-là, elle les tlamna menant le soulat, le mani, manat al-lunas, le beledir, les artégis, l'ANPE, la PAL, rêve, elle les cas de siffle le vieux port, mais je m'appelle. Mais je calte t'na, allez. Limite admissible de la norme, etc., pour un gérer, pour un rejet dans le domaine public maritime. Maintenant, dans un public maritime, coliforme fécaux, streptocoque fécaux, hors de la limite, et hors de... on est à combien? Normalement, ça doit être inférieur à 1,8 10 puissance 2, maintenant 180, nous sommes à 2000. L'ANA, c'est 1,1 10 puissance 3, maintenant. 1,1, 18, 20, 11, nous sommes à 11. Kif kif, nous sommes à 2000. Maintenant, on est à des années-lumière. Rejet en face de l'appontement supérieur à 1,1 10 puissance 5. Vous voyez, normalement, ils ont été 2000. 1,1 10 puissance 5. Elle est supérieure. Maintenant, tu as dit que tu as dit que tu as supérieure à 1,1. Maintenant, le laboratoire, il mesure que 1,1 10 puissance 5. Où est fait? Alors que normalement, il y a 2000. Et tu as dit que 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 tu
par la loi. Mais le couvre, déjà, tu le couvre de l'humain, c'est une affaire d'année. لا سمحني لا. أنا ما ندخلش تحت السقف هذا أنا عندي قانون قداش يقول نوع قداش يلزمها وأنا قداش لقيت قال لك هذوك مسلي النوع ماكسيمال نتاع لي ديفيرسمون دون الميغ ماريتيم معناتها إذا كان أنا نقول لك ما يلزمش لا كاليتي نتاع الماء اللي تتصب في البحر تكون هكا ونلقى اكثر معناتها اللي قاعد يصب غلط